السلام عليكم ورحمة الله. طالباتنا الأعزاء، الصف السادس الإعدادي. اليوم راح أعطيكم درس الكناري اللي هو بالليترشر فوكس، وهي القصة الثانية المطلوبة للوزاري. حتى نستفيد من الوقت ما راح أقرأ القصة، راح أعطيكم الأسئلة الخاصة بها المهمة، وأرجو أن تعتمدون عليها وإن شاء الله تفتهموها زين. فعندنا العنوان هاي اللي أمامكم، The Canary، طائر الكناري، by كاثرين مانسفيلد. هاي المؤلفة اسمها كاثرين مانسفيلد. طبعا المؤلفة ممكن بالوزاري يجيب لنا عليها أسئلة عن حياتها، فشي يسموها المؤلفة؟ إما شوف يسميها author أو يسميها writer. author مؤلف، writer كاتب. تتضمن هذه القصة على جزئين: الأول التعريف بالمؤلف author مؤلف أو writer، أوكي، تعريف المؤلف، عن حياتها صورة عامة، يعني أين ولدت، شلون نشأت، شلون انتقلت وتحولت وشلون صارت تكتب وإلى آخره. والثاني عن القصة. هذه مجموعة أسئلة وأجوبة تخص الكاتبة كاثرين. غطيت شكو موجود على الكاتبة كاثرين تغطية كاملة من خلال الأسئلة والأجوبة اللي راح تشوفوها أمامكم. هاي عندنا questions and answers. رقم 1: When was Catherine born and where؟ أين ومتى ولدت كاثرين؟ جواب: She was born in 1888 in المدينة أو الدولة نيوزيلند. أوكي. ثاني على شكل إكمال جمل. أوكي. In 1903 Catherine moved to فراغ لندن. أوكي. Why؟ to study فراغ music. Okay, music, to study what? Music. Where? Study music. Where? At Queen's College، كلية الملك. طبعا هذا الثاني ممكن يجي على شكل سؤال: Where did Catherine move in 1903؟ الجواب: to London. Why؟ ليش؟ to study music. Okay, يعني why did Catherine move to London to study music? Where? At Queen's College. من خلال هذا إكمال جمل نغطي، نقدر أسئلة سؤالين أو ثلاثة. سؤال ثالث: What did Catherine become at Queen's College؟ become نعرفه يصبح. السؤال معناه شنو؟ ماذا أصبحت؟ Okay. What did Catherine become at Queen's College؟ فمن راحت تدرس في كلية الملكة هاي ماذا أصبحت؟ لاهتمامها هي بالكتابة والتأليف. she became، نريد نعطي جواب كامل. Catherine did became أصبحت the editor محرر، رئيس تحرير of the college newspaper. أصبحت محررة جريدة الكلية، يعني الكلية مال كوينز كوليج عندهم كانت صحيفة أو جريدة، فهي رئيس التحرير مالتها. 4: Catherine
traveled سافرت around Europe حول أوروبا between ما بين 1903 and 1906 1903 and 1906 okay. أيضا ممكن سؤال where did Catherine travel in 1906 okay. جواب she traveled around Europe. Where did Catherine travel between 1903 and 1906 الجواب around Europe يعني سافرت حول أوروبا okay. سؤال خامس okay. When did Catherine begin بدأت to write short stories شنو معنى السؤال متى بدأت كاثرين هاي المؤلفة مالتنا بدأت كتابة القصص القصيرة متى طبعا هنا نلاحظ الجواب يعني راح إذا نعطي جواب كامل نقول كاثرين began to write short stories وين هنا عندما هنا وين أداة ربط مو أداة استفهام أداة استفهام معناها متى لكن هنا عندما she returned بعد عودتها رجعت لوين to New Zealand موطنها الأصلي in 1906 okay. السؤال السادس أيضا على شكل إكمال جمل after moving back to London شنو يعني بعد رجوعها إلى لندن move back معناه return after returning to London after moving back to London 2 years later يعني ظلت سنتين هي Catherine became أصبحت a well-known modernist writer كاتبة مشهورة well-known modernist معاصر أو محدثة من الكاتبات المعاصرات أو المحدثات okay. 7 in 1917 1917 Catherine became ill مرضت كاثرين طبعا عمرها راح نشوف الجد with tuberculosis هذا مرض اسمه tuberculosis شوية الإملاء مال تنتبهوا عليه مرض السل الرئوي okay. هاي 1917 okay. طيب ننتقل إلى السؤال الثامن okay. هذا السؤال الثامن وين السؤال الثامن هذا السؤال الثامن okay. Catherine died in January 1923 توفت okay. في جانوري شهر 1 1923 at the age of 35 okay. شنو يعني في عمر قد 35 عام هذا ممكن يكون أيضا على شكل سؤال when did Catherine die متى توفت الجواب in January 1923 سؤال آخر من ضمن هذا how old was Catherine when she died جواب 35 نكتفي وننتقل إن شاء الله على الوقت إلى فيديو آخر